مرحبا بكم في قناة ماما. اليوم احنا باش نعملو بيتزا. زوز كويس حليب، سكر، فرينة، زيت، ملح. خلينا نرجع. هذا شنو؟ ما نعرفوش. اغزر له من قدام بالك تعرف. نعملو بيهم بيتزا. خميرة متاع خبز. خميرة متاع خبز هذا. باهي توا باش نحطو زوز كويس حليب. نحطو الكاس ونص حليب باش نخليه شطر كاس باش نحطو فيه الخميرة. داي نخليو فيه هكا شوية وبرا، مش حتى شطر كاس يعني، خليه شوية بركة. وزيت هذايا هيك صب انتي، رد بالك تبزع برا. صبي صب صب الكل، صب الكل فيسع، صب الكل صحيت. طيب باش نحطو شطر الزيت، شطر كاس زيت في هذايا ونصبوه زاده. هاي صبوا ياسمينه، نخلي شوية. لا صبوا الكل. هاي بعديكا شنو؟ توا باش ناخذ هذايا الحليب الدافي متاعنا باش نحطو فيه الخميره. خلينا نحط تاني الخميره. انتي حطي هذيك وانا نحط هذيك. الملح باش نحطوه مع الخليط هذا، باش نحطو زوز مغارف ملح ولا ثلاثة صافا. محل هذه السكر باش نحطوه مع الخميرة باش يخلي الخميرة تتفاعل بالفيتا. نحطو زوز مغارف سكر كهو. هات نحلي هات حلي. قطعتها شيء، قطعتها شيء. استنى هاي برا، مشيش تبزعها لبرا. ما نبزعش يعني. باهي هاي صب. انا نصب شوية. صبها كلها. هذا القلقالة متاعي. هذاك القلقال متاع ياسمينة. والقلقالة متاع ماما. هذاي القلقالة متاعي. أني خير القلقلة متاعي خير، خاطر تدور فيسها ونجم نعمل بها كل شيء. توا نخلطو الخليطة متاعنا بالباهي. خلط. خلينا نخلط أني. باهي. نخليوه يخمر من بعد. ايه كيما قلت لكم ياسمين، نخليه يخمر شوية وبعديك نصبوه مع الخليط متاعنا. ماجي لا يدقدق لا راهو سكرنا عليه البيت باش ما فما حتى حس. اليوم ماجي من جيت وحده قلنا نعملو بيتزا. ماما هاي باش نعملو live. تحب على ال live انتي؟ علاش تحبي ال live انتي؟ خاطر نحب على ال live. تحب ترى ال live؟ تحب تحكي مع العباد. شوش تقول لهم انت؟ شو نقول لهم حاجات. شنو الحاجات اللي باش تقولها لهم؟ شو نقول لهم يشتركوا في قناتي، قناة ماما. اهو. وباش نقول لهم شنو اسم الفيديو متاعي. القناة متاعك؟ ايه. باهي. شنو اسمها انت قناتك؟ ياسمين وماجي frères et sœurs MY. توا خليه يخمر. اي. من بعد نحطوه في الخليط متاعنا. الخميرة أني ضعفت شوية، خمرت تفاعلت. أنا اللي نحط. توا باش نصبها في الخليط متاعنا. وأني أنا باش نصبها. توا باش نصبوا الفرينة حتى لين أنا اللي نحط ثاني. أني الفرينة ما عندناش كيل معين، حتى لين يتلموا كاع. أني اللي نحط الكل. ها؟ نحط صب الكل. الكل بقى. باي يا فرينة، انتي باش تولي بيتزا يا فرينة. وفي الأثناء نبداو نحضروا الصوص نتاعنا. ناخذوا الطماطم نتاعنا نحطوهم هكا في كسرونه، ونحطوا لهم الماء ونحطوهم يغليو دوبلاش ولين تتنحى القشرة نتاعهم هذه، تولي تتنحى وحدها. بعد نقصوهم ونطيبوهم مع الفحط نتاعهم. تو باش نحط الفاح نتاعو هذايا كليل وزعتر. باش نحط شوية او باش نحط بالمغرفه باش تعرفوا قداش. حكاية مغرفه صغيرة. الصوص هذايا باش نزيد عليه صوص اخر شريته حاضر. نحب هكا ديما نخلط ما بيناتهم الزوز، كل واحد خاطر الفاحات نتاعو. تو باش نحط شوية ملح هكا، ملح شوية انتي والصوص نتاعك، يعني عملت شوية خاطر هذا، وشوية نعناع شاي. باش نرجعو يطيب على هذا. اللي باش نزين به البيتزا خديت هذايا poivron، هذا poivron كبير وهذا poivron صغير mini poivron، هذايا tomate cerise، هذه ال sauce tomate اللي قلت لكم عليها، هذه باش نزيدها على ال sauce tomate نتاعي الاخرى، خاطر هذه فيها افاحات اخرى وانا عملت بافاحات اخرى، كي تلاقاو زوز مع بعضهم تولي ياسر بنينه، كل واحدة خاطر الفاحات نتاعها. هذه موتزاريلا تاع بيتزا، هذه fromage râpé emmental، هذه mozzarella râpée، هذه spéciale نتاع بيتزا. هذا اللي باش نحطهم. نسيت ما شريتش زيتونه، ما يجيب الزيتون ياسر بنين. هذه الصوص نتاعنا، واني نحب الصوص مش ظاهر خاطر الضوء مش واضح. هذه الصوص نتاعنا هيك حضرت، وهذه الصوص بيتزا باش نزيدها صوص اخرى. اول صوص هذه فيها القش خشينه شوية باش نرحاها، باش نحطها مع بعضها باش نزيد نرحاها شوية اخرى. مرحبا بكم في قناة ماما. اليوم احنا عملنا العجين وعملنا كل شيء، عملنا الصوص وحضرنا كل شيء. تو باش نقلقلو البيتزا، يعني يلا نقلقل باهي. بعد ما خمر العجين متاعنا توا باش نبداو نحلو. باش نقيسو على البلاطو متاعنا ونقص الزيت على الجناب. البيتزا نعملوها ال couche نتاعها تكون جويده برشا، couche جويده على الاخر باش تجينا بنينه برشا. باش نشعلوا ال four باش نكمل نحضر 4 كعبات اخرين كيما هكا. عندي خاطر البلاتوات هذا مشريتهم جدد، 4 بلاتوات ومعاهم ال support نتاعهم كيما هكا في التصويره هذه، يتجيبوا الكل مع بعضهم. يعني باش نجرب فيها هذه اول تجربه، نجرب فيها اول تجربه نشوفهم كيفاش باش يطلعوا باهين مش باهين. باش نعمل نحضر كل وحده الصوص نتاعها، نحطو كان الصوص من الاول، نحطو كان الصوص كهاو وطيب نص طياب ونخرجوها نحطو لها ال fromage. نحضرها نحطها في ال support نتاعها باش ندخلوهم الكل مع بعضهم. كالعادة نحطو الفرينة، ديما نحطو الفرينة باش تمشي لنا العجينة نتاعنا، تسري معانا تمشي معانا تتحل كيما توا تحلت بالباهي. هو البلاتو فما برشا بلاتو منهم في اليدين. برشا هذا هما البيتزا نتاعنا 4. تو باش نحطهم في ال four، باش نحطهم اللوطه بالكل من غير ما نحط حتى شيء تحتهم، يعني direct منهم لل four اللوطه، منها لل four هكاكا ونخليها تطيب. هاي احنا باش نعملو بيتزا اخرى، ميني بيتزا باش نعملو، واشتركوا في قناة ماما وقناتي. توا ياسمينة باش تحل لنا ال pâte هذيا. هاي حلها برشا برشا. باش نعمل les mini pizzas، mini pizza هاني باش نعملها ماجي. mini pizza هي تعرف شنو معناتها mini pizza؟ معناتها بيتزات صغيرونات باش نعملو نقصو هكاكا. البيتزا متاعنا طابت، مش طابت، اشترت ياب كيما قلت لكم من بكري، اشترت ياب نخليها توا باش نبداو نزينو بالوحدة بالوحدة. ناخذ البلاطو الاول نحطوا له الفرماج نتاعو ونحطوه من اللوطه باش نقلبوا له البلاصة نتاعو. تو الفرماج نحطو بالباهي باش تطلع لنا بنينه، باش تطلع لنا بنينه وتتجبد. أنا باش نعمل لكم mini pizza بنينة برشا. وهذه باش نحط لها كان فروماج. تو باش نزينو. أنا يلا نزينو شوفو. أنا نحط صوص وأنتي حط شنو تحب تحط آخر. حط كان الفرماج والموتزاريلا. واو بيتزتنا شيء كبير. هاي بيتزتنا شيء كبير. 10 11 12 13 14 15. شوفوا البيتزا متاعنا كيفاش كي تقسم هكا. شوفوا الفرماج كيفاش الموتزاريلا كيفاش تبدا تتجبد. هذه البيتزا متاعي بنينة باهية برشا بنينة. ماما هاني كيف هاني قاعدة نصور وحدي في الحق. لا وتعرف تصور وحدك زادا. سيبها الكاميرا باهي تسيبها juste نعليها لك شوية باش تتصورك بالباهي. باش نعملوا واحدة برك. قص واعمل واحدة برك. نقص؟ اي. بعد هذه الكعبة. ها؟ شنو باش نعمل بها؟ ناكلها؟ كولها سيدي. Ouais, bravo. هذه البيتزا متاعنا قصيناها، حطينا المهدي، حطينا كلهم قو البيتزا. البيتزا متاعنا حضروا. ماما قد نعمل في فيديو، نعرف نصور وحدي. بيتزا هزومة هونهم. أني لا طيبتي. شنو هو هذا؟ بيتزا بنينة. أنا اللي عملت هذه البيتزا.